السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسقي خضارة يا صخاف القلوب اللي ما ذوت سنين الكبر زملوقة، في كل عام تقول العام هذا واتوب 15 حولا وذا حال طاروقة. مانع يا سابر لعبه غي طرق اللعوب اللي من الضمر يعديه منتوقة. أذر سخيف الحلا يفتق سبيل الجنوب حتى طروق الشرب صخفة المطروقة، والعود حواه في ليل وداه لن الدروب، أما عطاها شنق ولا خذ شنوقة، واللي من الشرق يلعبه نسيم الهبوب وشواه وعراه وعروقه ومعلوقه، جثته جثانة السيل النحاي الجذوب دواح تنحاف قدميه عروقها، غعدا عليها من النعمة مواري ربوب، استطعمت لها بذوق وراح في ذوقها، موارد للصدوق وصدرها للعوب على طياح الهواوي تلة سبوقها. سلامتكم، فهد بن شلوب العاطي. 1 2 3 ابدأ. هذا ردي على الشاعر فهد بن شلهوب القحطاني، واقول يا سابر بن الفهيدة وش علوم النصوب، حدرت ومراية الموتر على بروقها، في ثالث المربعانية والإكليل ثوب في جلسة سامرة وقويع من فوقها، والقوس برج اجتماعا في الحصاحة محسوب سعر البضاعة بعيني رافع سوقها، لو موقد النار بن شلهوب شعرها ينوب نارا توقد عسى نسلم من حروقها، ان كان وده يشاركنا بنفس الجروب ويقود ساحة يا لاله هلال ويسوقها، يهدي اللعب برهة ويتكالى شبوبي لين الارض الحماد ينط سبوقها، ويغضي عيونه فهد لو شاف زرق العيوب، لو شاف رعى الغروس يقطع عذوقها، ويبيح ما لا يباح بقولته هوب هوب، لو ما عجبوه البدو ياخذ سمل نوقها، ويتوه معنا وبوقت كل ما به يذوب تركية الطاهرة غاصت بسمحوقها، اللبس كجول وأجهزة التواصل دبوب، ذك ذبيحة وغيرك يرشف مروقها. ما نبي الحط. صح لسانكم. هبت هبوب الشمال وصادمتها الجنوب، وانا على جال ضو تنضج حروقها، مع نسيم الهوى ولا دوي الحروب، فهد جمعها وما جاكم يسوقها، واللي على الرافدين يذوقها كوب كوب، لا قال في مروقها بنقول في مروقها، ورا ما عاد قبول ملافحات الكعوب، يسلم الادم يروحها المعشوقها، مهما بلغ من جبروت مغلوب، لا شاف روض الخزامه تزمية عنوقها، حنا ضحايا الفتن لا قدمتها الرعوب، اللي يبيح غلاها صوت عشروقها، والمشكله في الصدوق اللي يسمى الكذوب، اللي منع نصف خلق الله من حقوقها، الله يغيث البلد والله يغفر الذنوب، ذنوب من تحتها وذنوب من فوقها، لو شرق شمس المعارف ما إلى الغروب، يمكن يجي قرص علم ياخذ شروقها، شوايب القوقلة في شاشة اللابتوب تنزل على التحسنة في الويب وتعوقها، أجمل صور تنعرض من صنعة الفوتوشوب، لو زانت وجيهها ما زان منطوقها، واللي بنى طوب طوب يهدها طوب طوب، يوم وسع حلوقها بنسدد حلوقها.